مرحبا، أنا عبد الله كمال، عمري 13 سنة، وأنا شفت الإعلان تبع السكيت بورد على الجريدة وحبيت أجربه وطلع كثير حلو والله. بنتعلم كثير حركات حلوة، وأكثر حركة بحبها اللي هي على ال ramp ال mini، بحب أضلني أطلع وأنزل عليه، كثير ممتع ال skate.